هلا شلونكم؟ حلقة اليوم خاصة بأحد المتابعات للقناة، بعثت لنا بخريطة المنزل وهي تعاني من ضيق المساحة وعدم دخول الضوء إلى الداخل. طبعا هي طلبت من عندنا أيضا خصوصية، حابة بعض الشغلات تكون موجودة، وإحنا طبعا أخذنا هذا الشيء بنظر الاعتبار. قبل لا نراويكم الفيديو او الشيء اللي تغير، طبعا نطلب من عندكم كالعادة الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس والضغط على زر الاعجاب وتعليق بسيط يخلينا نقدم الافضل. ننتقل الكمبيوتر؟ يلا. اوكي، مثل ما موضح امامكم المنزل او خريطة المنزل اللي رسمناها 3D حتى نوضحها ونوضح التعديلات اللي اجريناها عليها. طبعا عندنا هذا السهم هنا عندنا مدخل الى داخل المنزل، هنا عندنا منور، غرفة نوم، حمام تابع الى هذه الغرفة، يعني كأنما هذا القاطع كله معزول، هذا معزول. عندنا هنا غرفة نوم وحمام، هذا الحمام مشترك للجميع. هنا عندنا غرفة استقبال الضيوف، عندنا هنا غرفة معيشة، عندنا هنا مطبخ. أيضا عندنا ممر ثاني أو مدخل ثاني إلى البيت يوصلنا مباشرة إلى غرفة استقبال الضيوف، وطبعا المطبخ أمامنا راح يكون هنا. عندنا مدخل ثالث، وهذا المدخل يؤدي إلى غرفة استقبال خاصة، يعني جلسات، مناسبات، غرفة خاصة يعني. وهذه الصالة موجود أيضا حمام بالنسبة له. حقيقة المعاناة اللي هي عانت من عندها انه يعني ضيق المساحة، يعني مثل ما نشوف هنا عندنا الممر 1.5 متر، مساحة صغيرة. البيت طبعا اوتوماتيك راح يكون اظلم، يعني ماكو نور يدخل له. اي المنزل همين يعني في كثرة جدران، صحيح، كثرة ابواب، يعني هذا الشيء يضيق من المكان، يجعله معتم يعني. ايه، وثانيا اكو شغله ايضا مهمه، يعني كثره الزوايا، انه مثل ما نشوف هنا هذه غرفه استقبال الضيوف، يعني خارجه يعني من الخط الرئيسي للحائط، يعني هذا ايضا يضيق من المكان. زوايا صحيح كثيره، زوايا كثيره. وحتى شوف لو ننتبه هنا عندنا هذه الباب يعني متغطيه تماما على بسبب الصاله، يعني بالضبط. حتى ما موجود لها اي اهميه، بحيث المكان يعني كلش ضيق صاير بالضبط. يعني ما تقدر اي شيء تخلي بيه، فراح ينحصر بيجي حاله. احنا درسنا الخارطه، وحقيقه شفنا اكو بعض الجدران يجب ان ترفع حتى نوفر مساحه وحتى نخلق شيء جديد. خلينا ناخذها خطوه خطوه. اول شيء احنا راح نرفع هذا الجدار. وين هذا المؤشر هسه موجود؟ هذا الجدار الأحمر. الجدار الأحمر هذا يرفع. ثانيا راح نرفع هذا الجدار اللي هو من المدخل الثاني والمدخل الثالث، اللي يربط بين المدخلين واللي يؤدي إلى المطبخ وإلى غرفة استقبال الضيوف. عندنا هنا باب المطبخ أيضا نريد نغير مكانها، لأنه حتى لا تصير مباشرة أمام المدخل، وطبعا هذا راح تفرض نوع من أنواع الخصوصية شوية، يعني تصير مضايقة، أو حتى شكلها أنه يكون محلو بهذا الشكل مباشرة أمام المدخل، غير محبذ للضيف لما يدخل بالضبط. دائما يشوف أبواب أمامه، هذا غير محبذ. عندنا أيضا غرفة المعيشة، الباب أيضا راح نغير مكانها، حتى يعني هو الممر ضيق، يعني ما ممكن نخلي بعد بباب على مود حتى أخلي يكون أكثر ضيق. عندنا باب الحمام هذه أيضا راح نغير مكانها، راح نفتح لها مكان ثاني،
ونخليها بصورة أفضل. لأن هم سيدة المنزل حابة إنه يكون هذا الحمام خاص. بالضبط. يعني مو أي واحد يقدر يدخل هذا الحمام. لا. أكو شغلة ثانية أيضا، هي طلبت من عندنا أن نسوي غرفة المعيشة أيضا حمام خاص بها. غرفة استقبال الضيوف. سوري، غرفة استقبال الضيوف، صحيح. حمام خاص بها. طبعا احنا راح ننتقل إلى التعديلات اللي أجريناها. أولا احنا قلنا راح نرفع هذا الحائط، رفعناه ووضعنا باب الحمام بهذا الشكل من هذا الاتجاه، حيث انه الشخص من يدخل الى المدخل، شوفوا اكو مسافة قصيرة تكون، يعني من يدخل داخل المنزل اكو مسافة قصيرة، وبعدين يجي مثل الهول صغير، فهذا الهول راح ينطي وسع للمكان، يعني يشرح الانسان، يشرح قلبه من يشوف هذا الشيء. يعني احنا باختصار قللنا الجدران. بالضبط. الجدران كثرتها ما حلوة، فقللنا الجدران، حذفنا جدارين. هذا شيء ثاني. للباب الثانية اللي كانت بهذا الشكل بهذا الاتجاه، وحولناها بهذه الطريقة، يعني اللي يكون بهذه غرفة النوم ممكن أن يدخل إلى الحمام بهذه الطريقة، يعني من داخل الغرفة. يعني صارت خصوصية مثل ما هي إذن طلبت. أكو خصوصية صارت مثل ما طلب منها. طيب ننتقل إلى الجهة الأخرى. الباب اللي كانت في غرفة المعيشة اللي كانت من هذا الاتجاه أو على هذا الحائط، حولناها إلى هذا المكان، يعني نقلناها إلى هذا المكان. ليش؟ لأن هنا عندنا مساحة أكبر، والتقاء البيبان في مكان واحد يكون أفضل، يكون أكثر ترتيب، يعني مو مثلا باب بالغرب وباب بالشرق، لا، يكونن في مكان في مساحة واحدة، والمساحة كافية. والباب هذه مع غرفة المعيشة ما راح تكون مقابلة لغرفة استقبال الضيوف. بالضبط. طيب ننتقل إلى الحمام اللي طلبته من عندنا في الخاص بغرفة الاستقبال. طبعا كانت اكو مساحة هنا خلف البيت، مساحة صغيرة. هذه المساحة استغليناها لعمل الحمام، يعني الجالس في غرفة استقبال الضيوف ما يحتاج يخرج إلى خارج، يعني إلى الممر وبعدين يذهب إلى الحمام المشترك الخاص بالمنزل، لا، هو عنده حمام خاص به. لا، هو هذا الشيء انطلب هم، يعني هي حابة حسب طلبها كان. هي حابة انه يكون اكو حمام خاص للضيوف. بالضبط. فقط يعني. عندنا باب المطبخ حولناه إلى الجهة الأخرى، بالإضافة إلى ذلك بعد ما شلنا أو رفعنا الجدار اللي كان هنا، كان في نهاية الممر الثاني، المدخل الثاني، رفعنا، فعملنا هذا الحل إنه وضعنا حرف L، يعني حائط حرف L، أيضا يفصل هذا القاطع عن هذا القاطع، ولكن مربوط ببابين، وحلينا هذا الموضوع بهالطريقة هذه، فأصبحت باب المطبخ أمام حائط، يعني وليس أمام مدخل. فهذه أيضا من الحلول اللي احنا حقيقة شفناها هي الأنسب والأفضل. غرفة استقبال الضيوف، نعم، رجعنا من عندها شوية 20 سنتيمتر. بالضبط. طبعا هذا ما راح يأثر على مساحة الغرفة نفسها، ولكن ينطي مساحة أوسع للممر اللي موجود أمامه. وحقيقة أنا كنت أتمنى أيضا، ما أعرف إذا يعني هي كان يوافقهم الرأي أو لا، أنه أيضا حائط غرفة المعيشة ممكن أن يرجع شوية، يعني هو ما راح يأثر 20 سنتيمتر أو حتى النص متر، ولكن راح يأثر على الممر، يعني هذا فشي ممكن أن يوسع البيت أكثر من الداخل. فيعني هذه تبقى طبعا حلول، هم طبعا حرين. يعني هي طلبت الخصوصية، كان عندها بعض الشروط،
احنا راعينا هاي الشروط ووضعناها بنظر الاعتبار، وعملنا شيء اللي يوسع من المساحة، والضوء هم يستطيع انه يدخل بكل سهولة داخل المنزل. ننتقل إلى الحل النهائي أو الحل النهائي، الترتيب النهائي للمنزل. مثل ما تشوفون أمامكم هذا الجدار أصبح جدار مستقيم، يعني في خلينا نقول نفس المستوى، قطعة واحدة، فحتى يعطي وسع إلى الممر. طبعا استخدمنا أيضا أبواب بيضاء اللون، وقسم من عندها راح تكون مزججة بالزجاج اللي يكون بنوع من الموتيف، يعني بنوع من الباترون، يعني الزجاج اللي ما حد يعني ما تستطيع ما يستطيع تشوف من خلاله. صحيح. وأيضا استخدمنا الألوان اللي هي تكون مائلة إلى الفاتح، يعني اللون الأبيض سيلفر، يعني بالنسبة لورق الحائط، وراح تشوفونه طبعا بالصور المحاكية الواقع، حتى لأنه ما نقدر نستخدم هكذا مساحة ألوان غامقة تخلي المكان معتم. دائما الواحد يبتعد عن الألوان الغامقة لما تكون أكو جدران كثيرة، مساحة أبواب كثيرة، فلازم واحد دائما يبتعد عن الألوان الغامقة. بنفس الوقت ضفنا ألوان مثل الذهبي واللون الفضي أيضا ضفناه. أيضا وضعنا إضاءات في مكانات مختلفة حتى نقدر أن نعطي للمكان نخليه أكثر نور وأكثر بهجة. أيضا استخدمنا بعض التكنيك اللي هو الحائط الثانوي اللي يكون يحتوي على إضاءة، اللي هو من الليد دايود، فأيضا هذا ما راح يصرف ولكن راح ينطي بهجة رهيبة، يعني جميلة جدا للمكان. طبعا بما أنه هي الإضاءة المستخدمة به هي ليد دايود، فممكن أن الشخص يغير حتى من ألوان الإضاءة اللي موجودة به. طبعا كلها راح تتوضح بالصور المحاكية الواقع. احنا حبينا نستخدم للأرضية اللامينات الخشب اللي يكون لونه بيجي، لون بسيط وفاتح، يوسع من المكان، ما يخليك تشعر بضيق المساحة. وبما أنه استخدمنا اللامينات فيفضل أنه نستخدم ورق للجدران. ويعني حقيقة بالنسبة لي ليش اختار اللامينات؟ لأنه اللامينات أيضا مو بس سهل التنظيف ولكن يعطي وسع للمنزل بطريقة ترتيبه أو بطريقة تركيبه. يعني إذا ربطناه مثلا بالعرض أو ركبناه بالعرض راح يعطي وسع للمكان للناظر. إذا ربطناه بالطول للمساحات الكبيرة فراح يكون يحدد المساحات ويبين كبرها أو وسعها. أحب أضيف فد شيء مهم جدا، إنه الإضاءة السقفية اللي استخدمناها راح تكون من الليد دايود. ليش؟ السببين: أولا لأن من الممكن أن نستخدمها بمساحات طويلة، يعني لو استخدمناها على شكل الممر فممكن أن نحددها وممكن أن نرسمها على شكل الممر حتى تعطي إضاءة. ثانيا ممكن التحكم قوتها وقدرتها على الإضاءة، يعني ممكن تعطي ضوء خفيف أو ضوء عالي. بنفس الوقت ما تصرف طاقة، يعني ما تصرف طاقة. رابعا انه ممكن تركب لها جهاز حساس، انه في حالة شخص انه مثلا ممكن يروح الحمام بالليل او ممكن يريد يروح للمطبخ، فممكن ان يعني الضوء ممكن ان ينور، قدرة تحسس بالضبط، ينور اوتوماتيكيا، ومن يعني مثلا ورا فترة دقيقة او دقيقتين يعني ينطفي. وايضا ب إمكانية التحكم به أن يكون مستمر، يعني مو بس إنه هذه، ولكن أنا قلت في الليل ممكن الشخص يعني يوضع على هذه الإمكانية. للناس اللي ممراتها أو مكان اللي جالسين بيه ضيق، الأشياء دائما والديكورات تكون معلقة على الجدران حتى لا تأخذ من المساحة. مثل ما نشوف هنا كل الأشياء موجودة بالجدران، الديكور كله بالجدران. وحتى ما ننسى أنه أن نذكر أنه وضعنا باب إلى غرفة استقبال الضيوف، وهذا الباب يكون من نوع البيانو
اللي ممكن أن يترتب ويوضع إلى جانب الحائط إذا ما ردنا نستخدمه، يعني حتى نوفر مساحة، لأن باعتبار أي عمق يكون متوفر في الممر راح يوفر مساحة. نعم. والأبواب، بعض الأبواب هي من الزجاج، الزجاج دائما ينطي اتساع للمكان بالضبط. حتى لا يكون كله خشب، فيفضل أنه يكون من الزجاج. ومثل ما ذكرنا الزجاج هذا النوع من الزجاج ما تستطيع أنه تشوف من خلاله، وبنفس الوقت أنه ينقل الضوء من داخل الغرفة إلى المكان الآخر إذا توفر الشباك أمام. نعم. قبل لا ننتقل إلى الصور النهائية، أحب دائما أذكرهم لمشتركينا لما تشوفون الفيديو حتى تشجعونا، اضغطوا على زر الإعجاب وتعليق بسيط يخلينا دائما نستمر ونقدم الأفضل للجميع. تشجيعكم إنه هذا حافز حتى نقدم الأفضل في كل مرة. نشوفكم على خير ونترككم مع الصورة التوضيحية. باي باي. باي باي.